Donc في هذا الفيديو غنحاولوا نهضروا على شنو تحط العام اللي فات في ال concours ديال l'APESA. بالنسبة les questions فما كاينينش زعما des questions مكتوبين بحال هكا، ولكن يعني الناس العام اللي فات هما اللي كانوا عطاونا بعض المعلومات على les questions اللي تحطوا وكيفاش تحطوا، وانا حاولت نجمعهم في هذا الفيديو هذا باش نتوما تستافدوا وتعرفوا شنو تحط العام اللي فات، حيت كاين شي حوايج اللي يعني ما توقعوهمش انهم يتحطوا ولكن كيتحطوا، حيت هذا concours كما كتعرفوا و l'APESA راه كتصدم اي واحد. المهم نحاولوا ندوزو les questions، شي وحدين غنديطايوهم شي وحدين لا. المهم نتوما حاولوا تخدموا على داكشي يعني اللي كنعطيكم وزيدوا من عندكم حتى نتوما عاوتاني. نبداو باول حاجة ولا نبداو ب les questions اللي قالوا لنا. المهم هنا قال لك يعني كانوا 20 questions. بطبيعة الحال l'APESA كتحط 20 questions كيكون على شكل test، deux questions في الجيولوجي. ال groupe ديالنا عطاونا داكشي ديال اولا على les couches ديال la terre، داكشي ديال ال manteau supérieur، croûte océanique. قالوا لينا مثلا ال croûte océanique اولا ال manteau supérieur مناش كيتكون، وعطاونا le choix ديال les roches، واش البازالت ولا ال gabbro. المهم هاد ال question نحاولو نديطايوه. هاد ال question غيكونوا قراو الناس ديال اللي قراو bac PC، هما اللي قراو الجيولوجي، غيكونوا قراو هاد على يعني structure ديال ال croûte océanique اولا ال manteau supérieur. المهم حنا نحاولو نشوفو هاد ال question هذا. الفوطو هادي يعني هاد l'image كثر يعني كتشرح كثر من الاخرى. المهم هادي كما كتشوفوا انه كاين ال croûte océanique وكاين ال manteau supérieur لتحت. فال croûte océanique يعني مناش كيتكون من ال sédiments، البازالت وال gabbro. اما ال manteau supérieur فكيتكون من ال péridotite. هذا حاولوا يعني تقراوه، حاولوا ترسموا ال schéma في بالكم، لا يعني يقدر، ما الله اعلم، يقدر يتعاود ال question ولا ما يتعاودش. المهم تكونوا عارفين نتوما هاد المعلومة هادي، حيت كاين اللي قراها ماشي زعما يعني كاين اللي قراها في bac PC، كاين اللي قراها. المهم هادي بالنسبة لل question الاولاني، croûte océanique، ال manteau supérieur، مناش كيتكون ال croûte océanique، مناش كيتكون ال manteau supérieur. ندوزو دابا لل question اولا les questions الثانيين. هنا قال لك deux questions ولا ثلاثة في biologie. حنا عطاونا des questions كانوا على l'immunologie، les lymphocytes يعني الليمفاويات B و T. هاد الليمفاويات B و T déjà شرحناها في المناعة، يعني الدرس ديال المناعة. فالناس يعني العام اللي فات كانوا كيبريباريو ال médecine، يعني كيبريباريو ال médecine عارفين الدرس ديال المناعة وعارفين بزاف الحوايج عليها. يعني جاهم هادشي ساهل ديال الليمفاويات B و T والليمفاويه T قاتله. المهم يعني كاين بزاف ديال المعلومات على هاد المناعة. المشكل اللي غيكون عند الناس اللي قراو باللغة العربيه، هذا هو المشكل، يعني يكونوا قراو باللغة العربية ويجيهم ال question بالفرنسيه يجيهم مبدل شويه، فهذا هو المشكل اللي كاين. فحاولوا يعني تقراو حتى باللغة الفرنسية يعني المعلومات ديالكم اولا الدروس ديالكم. ندوزو عاوتاني، قالك هنايا واحد ال question ديال culture générale. حنا كانوا عطاونا شحال la date ديال عيد الاستقلال بصح، حيت يعني كيكونوا des questions في culture générale، كيكونوا des questions بحال هكا، شحال la date، يعني شحال كان عيد الاستقلال، شحال كانت المسيرة الخضراء. هادو des questions خاصكم تكونوا عارفينهم. فوقاش يعني تحلات l'APESA، فوقتاش يعني تكريات، création ديال l'IAV ولا l'abréviation، بعد ما كيعطيوك يعني l'abréviation ديال l'IAV ولا l'APESA ولا بزاف د الحوايج. فهاد المعلومات خاصكم تكونوا عارفينهم، هادو كيتحسبوا من ال culture générale. بالنسبة لهنا قال لك شحال la date ديال عيد الاستقلال، ف la date ديال عيد الاستقلال كانت يعني 18 نوفمبر 1956، وكل عام يعني كنحتفلوا بعيد الاستقلال في 18 نوفمبر. ندوزو دابا لل question واحد اخر. قال لك هنا شي 3 questions ديال ال maths، واحد ديال l'intégrale، واحد dérivée، واحد ال limite. بالنسبة لل maths ف يعني كيتحطوا des questions ساهلين بحال هكا، ال dérivée ولا l'intégrale ولا ال limite. الا كنقول لكم انا حاولوا تخدموا les limites حتى همايا، وحاولوا تخدموا حتى l'intégrale. كيما كيكون زعما des intégrales اللي هما قاصحين ولا هادي، كيكونوا زعما شي حوايج ساهلين. الناس ديال sciences maths دغيا يدوزوهم هادوك، جغيمه اللي عندهم دقيقة ما يدوزوهاش في ديك l'intégrale. المهم هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد les questions ديال. المهم نتوما حاولوا تخدموا، الا حاولتي تخدم اكثر عدد ممكن ديال الاسئلة ديال limites ولا dérivée ولا، يولي يجيك ساهل، تولي تعرف l'astuce ديالو دغيا دغيا وتخدم. ندوزو دابا ل question واحد اخر. قالك واحد problème بحال داكشي ديال ال maths l'ENCG هو اللي كيكون تقريبا اصعب حاجه، حيت تيكون relativement طويل l'énoncé وخصك تستعمل الذكاء ماشي غير الاكتسابات ديالك. بالنسبة لهادو هما اللي كنخدموهم حنايا بزاف، كنخدموا les problématiques اللي كيكونوا بحال l'ENCG، حيت يعني كما شفت انايا، كما شفت concours القدام، كيكونوا يعني اغلبية les questions كيكونوا على les problématiques، يعني كيكونوا على les problématiques اللي كنحاول نخدم لكم اكثر عدد ممكن ديال الاسئلة ديال les problématiques. هما اللي اما des questions الاخرين، يعني les questions الاخرين كلشي يقدر يجاوب عليهم، les problématiques هما اللي صعيب يجاوب عليهم الاخرين. فعليا كنحاول نخدم لكم انا اكثر عدد ممكن الاسئلة ديال les problématiques باش تكونوا عارفين نتوما les astuces وكذا. قال لك هنايا deux questions ديال ال physique ديال الباك، واحد ولا جوج questions chimie ديال الباك، واحد question ديال ال français. ال français حتى هي كيعطيوها، يعني déjà قلت لكم انه كيعطيو ال français وكيعطيو خصوصا في l'orthographe ولا ال grammaire ولا بعض المرات كيعطيوك les verbes، تحط les verbes يعني في بلاصتو، ال verbe في بلاصتو وكذا. وهادي واحد ولا deux questions في l'informatique، تعرف les constituants ديال PC، مثلا la RAM، la ROM، اش كيعني وشنو الدور ديالهم. هاد ال question يعني داخل حتى هو في culture générale. بالنسبة la RAM كما كتعرفوا انه هي واحد الذاكرة يعني كتكون مؤقته، اما بالنسبة la ROM فكتكون واحد الذاكرة اللي هي دائمة وكتخزن فيها البيان ديالك والمعلومات ديالك. هادو des questions ديال l'informatique وهما حسبهم مع ال culture générale. والباقي des questions ديال conversion ديال les unités، خصك تكون عارف الهكتار وال are تحولو من ال mètre carré لل litre، ال mètre cube، l'octet وال byte. المهم en général les unités تكون كتعرفهم ولا تكونفيرتيهم كاملين. بالنسبة les unités ف يعني خاصكم تكونوا عارفينهم بطبيعة الحال، لانك كدوز l'APESA، كدوز يعني باش تدخل l'IAV، داكشي الفلاحة وكذا، خاصك تكون عارف الهكتار شحال فيه وال are شحال فيه من mètre carré وكذا. حنا نحاولوا نشوفوهم في واحد الطابلو هنايا باش نتوما تكونوا عارفينهم. بالنسبة للهكتار او للهكتار ف يعني 1 هكتار شحال كيساوي من mètre carré؟ بين 10,000 mètre cube، 15. المهم كما كتشوفوا انه ال are كاين في ال décamètre والهكتار كاين في l'hectomètre. وديك DHA اللي كتبان لكم حدا UHA، فهاديك يعني UHA هي l'unité ديال الهكتار، وديك D هي يعني dizaine. dizaine يعني شنو كتعني؟ يعني العشرات ديال الهكتار. نفسها كاينه في ال are، كاينه عاوتاني يعني العشرات ديال ال are والوحدات ديال الوحدات، العشرات، المئات، بحال هكا، داكشي اللي لقينا في التحضيري. donc هادشي اللي كاين. هادي بالنسبة للتحويل ديال الهكتار، mètre carré وكذا، خاصكم تكونوا عارفينهم. ندوزو دابا لديك التحويل ديال ال byte، l'octet شحال فيه من بايت وكذا. هما هادو kilo octet شحال فيه من بايت وشحال فيه من octet بعدا، l'octet فيه 8 ديال ال bytes et cetera. المهم نتوما شوفوهم. جيجا فيها 32 octets، téra فيها 42 octets. ندوزو دابا les questions الثانيين هما هادو. حنا عطاونا شي حوايج على الجيولوجي، داكشي ديال les roches sédimentaires. حنا ال question د ال maths كانوا قالوا لينا واحد ال fonction périodique de période 8، شنو هي ال limite ديالها في l'infini؟ فبالنسبه لهذا السؤال ما فهمتوش مزيان، لانه يعني fonction الا كانت périodique يعني تكون f de x plus 8 كتساوي f de x، يعني périodique على هذا الشكل، يعني كيكون عنده في ال période كتساوي 8. ولكن يعني فاش دير limite في l'infini فديما يعني ال limite غيكون ما بين هذيك اللي الفوق وهذيك اللي تحت، يعني ما يكونش غادي l'infini. فهاد يعني هاد ال question صح ما فهمتوش مزيان. عليها كنقول لكم زعما الحاجة اللي ما عنديش معلومات عليها بزاف، ال question اللي ما عنديش عليه معلومات بزاف، ما يمكنش يعني نعطيكم شنو كاين بالضبط. هنا قال لكم كانت واحد ال question فيها شحال غيولي يتسال شي واحد البنك. هذا بان لي يعني question ديال يعني problématique. هذا البنك الا تسلف منها واحد المبلغ وكيزيدوا له plus 10% مثلا كل شهر ولا بحال هكا. المهم هذه تخدموا العلاقة الثلاثيه، عاد تشوفوا يعني شحال كتساوي ديك 10%، ديك 10% اللي كتزادوا يعني من ديك الفلوس اللي خدا، و يعني ديك 10% من ديك الفلوس اللي خدا، وكتبقى تزيد نتايا، كتبقى تزيد وتشوف شحال كيولي كيتسالو، شحال كيولي هما كيتسالو. هنا قالك plus واحد question ديال les constituants ديال l'atome كي داير. عرفت الصراحة هاد MVT شنو هي؟ des électrons وقيل ال mouvement ديال الالكترون ولا بحال شي حاجة بحال هكا. فاحنا نحاولوا نشوفوا يعني constituants ديال ولا structure ديال l'atome، والالكترون فين كاين هو هذا. donc هادي هي l'atome، الالكترون فكيكون كيدور على ال noyau. عندنا النوترون والبروتون، البروتون كيكون chargé positivement والالكترون كيكون chargé négativement، والالكترون كيكون كيدور على ال noyau، ال noyau هي اللي الوسط. باش تفهموا اكثر هادو يعني عندنا ديك A و Z، Z هو ال numéro atomique، هو ال nombre ديال البروتون اللي كيكون chargé positivement هو Z، و A هو nombre de masse. يعني ال nombre de masse شنو فيها؟ فيها ال nombre ديال ال nucléons، البروتون والنوترون. البروتون هو اللي قلنا هو ال Z، والنوترون هو النوترون اللي قلنا كاين الوسط، اللي هو هذاك اللي الوسط. ولا بغيتي تحسب النوترون يعني سهل القضيه، فكدير A كتساوي مثلا النوترون هو N، كدير P ولا Z plus N وكتخرج N. Z هو ال nombre ديال البروتون. donc هادشي اللي كاين، نتمنى تكونوا فهمتوا. يعني هادو en général، ما حاولناش نديطايو بزاف. Donc هادشي اللي كاين، نتمنى تكون فهمتوا. ولا كان شي حاجه، شي question ولا هادي، حطوها في التعليق. بالنسبة للناس العام اللي فات، الا كان des questions وحدين اخرين وباقيين عاقلين عليهم، فحاولوا تكتبوهم وعاونوا الناس ديال هاد العام، حيت حتى نتوما كنتو في نفس ال situation العام اللي فات. يعني حتى نتوما كنتو كتقلبوا على les questions، كنتو كتقلبوا على كيفاش تبريباريو وكذا. فملي وصلت يعني وتحطيت يعني في وليتي في l'IAV ولا l'APESA، donc هاد العام يعني ساليتي l'APESA، donc دخلتي l'IAV. فملي دخلتي l'IAV ودرتي رجلك، يعني ما تنساوش الناس الاعوام الماجيه، حاولوا تعاونوهم، يعني ما تكبروش عليهم، حتى انت كنتي في نفس ال situation. donc هادشي اللي كاين، نتمنى تكون فهمتوا.